السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ بخير عليكم. البنات جبنا لكم اليوم واحد الوصفة اللي رائعة في الشكل ديالها وفي المذاق ديالها، وجات فنه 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 فنه. الا جربتوها البنات وطبقتوا نفس المقادير اللي غادي نعطيكم، راه يعني غادي تعجبكم وتعجب الوليدات في الصباح هكا فاش كيكونوا غاديين للمدرسة ولا ال goûter ديالهم اللي يجيو هكا في العشية. كتجي زوينة بزاف البنات، كتجي فنه، يعني مقاديرها مضبوطة وتبارك الله ما شاء الله. خرجت لي واحد الكمية يعني ديال عندي 15 الحبة ديال هاد les moules اللي قدامكم، وخرجت لي ثلاثة اخرين واحد les moules شوية كبار على هادو، يعني 18 الحبة تبارك الله ما شاء الله. المقادير ديالها البنات فيها 3 ديال البيضات من حجم كبير كبار. هاد البيضات هادو الا ما كانش كديروا 3 شوية، الا كانوا صغار كديروا 3، الا كانوا غير رقاق شوية على هادو كديروا 3. هنا البنات هاد ال vanille هو اللي كنخدم انا، كيجي الشكل ديالو كيجي المذاق ديالو رائع. كندير معلقه صغيرة منه، كندير واحد القبيصه د الملح لتصحيح الذوق فقط، يعني ماشي كنحتاجوا الملحة، راكم عارفين هاد الكيك. هنا واحد كاس عنبة قل جوج ديال الاصابع، جوج يعني جوج الاصابع اللي باش ناقصه هاد كاس عنبة ديال سنيده. يعني كنخدموا هاد سنيده شوية باش تذوب. من الاحسن تبداو تختاروا ديما ديك السنيده اللي كتكون الحبوبات ديالها رقاق، يعني كتكون ديال ال sachet ديال العبار كتكون عيانه، يعني ما تبقاوش تخدموا العبار. هنا واحد نصف كاس عنبة كنديروا نصف كاس، ولكن ما كتعرفوا الكيسان راهم من التحت ديالهم تيكونوا ضويقين، من الاسفل ديالهم تيكونوا شوية ضويقين. غديروا نصف كاس اللي ما عامرش كاع هذا، المهم بحال كتنقصوا منه ديك معلقه صغيرة. كذلك العبار ديال الحليب من نفس العبار نفس المقدار باش عبرت الزيت عبرت الحليب. وحنا خدامين كنخدموا بهذا غير بالطراب اليدوي، ما تدير بلا ما ديروا هذاك الطراب الاخر، هاد ال batteur ديال الضو بلاش. كديروا البنات القشرة ديال الليمون معسله، انا ما كتخطانيش القشرة ديال الليمون معسله. غادي نعطيكم الطريقة ديالها ديال الخدمة ديالها. هنا غنديروا واحد جوج ساشيات ديال المربى ديال الليمون، حتى هو ديال الليمون، يعني هذه بغينا نكهوها بالليمون. هذه يعني ملبسينها بالشكلاط، الليمون كيمشي مع الشكلاط بواحد الشكل رائع، المذاق ديالهم كيتواتى مع بعضياتهم. هنا درنا جوج ساشيات صغيورين البنات. هذاك القشرة ديال الليمون انا كيدوز عندي الليمون طول العام، كيكون عندي الليمون في ال congélateur ما كنخطيهش. ملي كنكونوا ديك الساعة كنقشروا الليمون انا دايرة بالي مع دوك القشرة ديال الليمون اللي كيحطوا وليداتي، كنجمعهم كنقطعهم شرائح طويلة، كنسلقهم السلقه الاولى ونحيد داك الماء ديالهم، ونعاود نسلقهم السلقه الثانية ونحيد داك الماء ديالهم، الثالثة كنردهم غير بواحد الطريقة ديال الماء، غير يعني اللي غيكون في الاسفل ديال ديك الكويصرينه فاش كنكون نسلقهم. صافي كندير لهم القياس ديال السنيده، كنخليهم حتى كتوكح منهم ديك السنيده، كنعمرهم في واحد الساشيه وكنخليهم في ال congélateur، وقت اللي بغيتهم كنجبدهم. هنا البنات غنديروا ساشيه ونص ديال الخماره. هنا هاد المقادير هزوا ليا هاد كاس ونص عنبة ديال الدقيق، درت ساشيه ونص كما كتشوفوا، يمكن لكم ديروا غير ساشيه وحده. جاوني انا شوية بحال عاليين، راه الدقيق اللي كيلعب في هاد كل نوع ديال الدقيق، وكاين اللي الدقيق اللي كيهرس الخماره، كاين الدقيق اللي كينفس على الخماره كطلع. هنا ديروا غير باكية ديال الخميره، ما ديروش بلا ما ديروا باكية ونص، حيت جاوني شوية عاليين وانا ما حاجتيش بهم يجيو عاليين هاد الكيكات هادو، هاد les mini cakes. هنا هزات لي الدقيق كاس ونص عنبة، جات زوينة هاد les mini cakes جاو فنين. صافي هنا غادي نخلطوا هاد الدقيق مع هاد السوائل هادو حتى غادي تنسجم العناصر، يعني ما غنخدموهم حتى شي حاجة. صافي المهم نسجموا العناصر، الله يجعل البركة. صافي هنا دابا غادي نجيبوا les moules ديالنا، هذا هو القوام ديالها. هنا غنجيبوا les moules ديالنا، عمرات لي 18 ال moule، هادو عندي فيهم غير 15، بقى غادي نزيد منهم وثلاثة اخرين واحد les moules شوية كبار، هادوك يعني ما درت لهمش قدام الكاميرا، يعني المهم خرجت 18 الحبة. هنا غادي نشدو شوية ديال الزويته، ما نديروش بلا ما نديرو الزبدة، درنا غير الزويته هكا قطيره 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 في كل moule، ودوزناهم بهاد الشيته ولا هاد ال pinceau هذا. صافي، وغادي نغبروهم بالدقيق باش ما تلصق ليناش داك les cakes ديالنا. هنا غندوزو عليهم كلهم. صافي، غبرتهم شوية ديال الدقيق. هانتوما كتشوفوا. هنا جبت هاد بحال زليفه هي صغيرة، هادي بحال شكل زليفه هي صغيرة، هادي ضبطت بها العبار ديال هاد سميتو، جاو متساويين كاملين. هادي 18 خرجت ليا، جاو متساويين فحال هادي فحال هادي فحال هادي، يعني ما جاتش وحده عالية على وحده. نبقى نعبر بالمعلقه هكاك شوية كتكرفص الحاشيات ديال les moules. هنا هاد بحال شكل زليفه هادي ضبطات لي ضبطات العبار ديالهم جا مضبوط. كنهضروا بزاف حتى كنتلفوا، ماشي مشكل. هنا غادي عمرنا كاع les moules ديالنا بنفس العبار، وكتجي زوينة هاد الكيك هادي، كتجي زوين بزاف بزاف بزاف. باقا نديروهم ان شاء الله في هاد les moules هادو، غنديروهم كيك مملح كيجيو زوينين، ونديروهم بالخضار، يعني نديروهم باش ما بغينا، وغنديروهم في les moules يجيو بحال الشكل ديال بحال هاد les mini cakes هادو، هما غيجيو بالخضاري بالكفته باش ما درتوهم، كيجيو زوينين وكيجيو مفشفشين وفنين. دابا نخدمهم معكم البنات. هنا كملنا هاد العمارة ديال les cakes ديالنا كلهم. وشو دوك الطريطفات ديال الليمون وهذا كيفاش كيبانوا زويونين. هنا البنات كنشعلوا الفران من الفوق ومن التحت حتى كيسخن الفران، وكنطفيو الفوق وكنخليو غير التحت. هادو راه ما شعلت لهم، ما عاودتش شعلت لهم الفوق، صافي شعلت لهم غير من التحت حتى طابو، وطلعت معاهم ديك الصفوريه صافي، وصافي وطفيت عليهم الفران. هانتوما كتشوفوا جاو زوينين في الشكل ديالهم، جاو محمرين وكيتحيدوا بسهولة، يعني ما كيعذبونا ما حتى شي حاجة، غير كتقلبوا ال moule كتهبط منه الكيكه. هنا ذوبنا الشوكولاط ودرنا عليه واحد شوية ديال الزيت باش طلق، وتنديرو في les moules، وكنعاودو نردو الكيك ديالنا بحال العادة في ال moule، ولكن ال moule تيكون منظف من داك الدقيق اللي كنا غبرنا فيه. كنشدو ديك، كنمشيو عند هذا اللي كيبيعوا مستلزمات الحلويات، كنقولوا له تعطينا داك الشوكولاط، داك الغبرة اللي كيلونوا بها الشوكولاط راه كيعطيها لكم، الغبرة اللي كيتلون بها الشوكولاط هذيك يعني بوحدها باش ما كتضيع لكم الشوكولاط. هنا درنا le rouge ودرنا هاد الخضيضر ودرت البيض هو باش لونت دوك العلبات صغيورين 5 دراهم كيعطيكم فيها، كيعطيكم تبارك الله يخدم لكم واحد الكمية تبارك الله، راه يعني ديك الغبرة راه كتكفي ما عرفتش غنقول لكم ما شحال من حبه باش غادي اللي غتقدروا تذوقوا بها، راه فوت 60 ولا 70 حبه وفوت. وهنا صافي لونا داك الاحمر ودرنا هاد الخضيضر. دابا حنا سالينا، يعني ما غنعاودش معكم البيض عليه نفس الطريقة باش خدمت هادو غادي نخدم هادي. نخليوهم كنردوهم ال congélateur حتى حيت ملي كنطيبو كنكونوا هكا غادي نصايبو لهم الشوكولاط كنديروهم في ال congélateur باش ملي كنحطوهم فوق الشوكولاط كيجبدوا دغيا، كنعاودو نردوهم ثاني لل congélateur باش كيتحيدوا بسهولة. نتوما كتشوفوا ما مضروبين ما مشقوقين ما حتى شي حاجة، وبالصحه والراحة. وهذه هي الوصفة ديالتنا ديال اليوم ان شاء الله، والوصفه اخرى ان شاء الله ونعاودو نتلاقاو. وبسلامه عليكم، الله يعاونكم بالصحة والراحة.